المهم الشبوب والهبوب خاوتي، BMW la classe 740. يا حبيبي يا خويا، ها ياسين تاع الدنمارك، تحية ليك من هذا المنبر. ياسين يموت على ال numéro 7. ياسين صاحبي تاع الدنمارك ربي يحفظه، كان كاسب وحده ف l'ancien. صح هذه بغرب بنتها يا حبيبي. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. شو الصالون، شو يا تمرغ لداخل يا حبيبي. بصح تعرف السومه شحال هذه؟ تفوت 3 ملاير و200 خاوتي، تفوت 3 ملاير و200. الله يبارك. سومه كانت 151 الف حبي، شحال ولات؟ 124 الف. كانت تدير قريب 3 ملاير و200، ولا تدير واحد قريب 3 مليار قول هكذاك، ولا 200 و900، زوج ملاير و900، 299 pièces، zéro kilomètre. دنيا من دنيا، حياة حلوة. ضرب الله كدا عم خوك. قلنا البرد راه يقطع وراني نصور، ويوم 3. الله يبارك، ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. مامو كي تشري هذه مامو يعطوك هذه باطل. امليك ربي يحفظكم، صلوا عليه.